بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. بعد أن دعا الله تبارك وتعالى الناس جميعا إلى أن يعبدوه وحده لا شريك له، وعرفهم بأنه ربهم سبحانه وتعالى الذي خلقهم وخلق من قبلهم، خلق لهم السماوات والأرض، أنزل لهم الماء الذي به حياتهم، وأخبرهم أنهم إن كانوا في ريب وفي شك مما أنزل على عبده محمد صلى الله عليه وسلم أي من القرآن فليأتوا بحديث مثله، يأتوا بسورة من مثل سوره، فإن لم يفعلوا، وأخبرهم سبحانه وتعالى أنهم لن يفعلوا كذلك في مستقبل الزمان، فعليهم أن يقدروا بعد ذلك المسؤولية وليعلموا أن الله تبارك وتعالى يتهدد ويتوعد المخالفين بالنار. قال: فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار، ووصف الله النار فقال: التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. ثم بين الله تبارك وتعالى مصير أهل الإيمان، قال: وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة من كل رجس ومن كل دنس حسي أو معنوي، وهم أي هؤلاء المؤمنون في هذه الجنة خالدون. بعد أن بين الله تبارك وتعالى مصير الخلق بإزاء هذا القرآن من آمن به ومن كفر به، قال جل وعلا مبينا أنه سبحانه وتعالى لا يستحي أن يضرب مثلا ما، إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما. هذا بيان منه سبحانه وتعالى أنه لا يستحي أن يضرب مثلا ما في هذا القرآن المنزل إيضاحا لعباده للحق بأي مخلوق من مخلوقاته، وإن كان من المخلوقات المحقرة بعوضة فما فوقها، كما ضرب الله تبارك وتعالى مثل بالذباب فقال: يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. وضرب مثلا بالعنكبوت، هي حشرة صغيرة قد يحتقرها الناس، فقال: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. وقد كان من اعتراض الكفار على القرآن وأنه لا يمكن أن يكون من عند الله، قالوا كلام الملوك يتنزه عن ذكر هذه المخلوقات الصغيرة الحقيرة كالذباب والعنكبوت. فبين سبحانه وتعالى أنه نزل كتابه هداية لخلقه، وأنه يرشدهم ويوضح لهم الطريق ويضرب لهم الأمثال، فإن المثل صورة حسية
تقرب الأمر المعنوي، ذلك أن الأمور المعنوية عسيرة في الفهم عن الأمور التي تقع تحت الحس. نبدأ مع كلمات الآية كلمة كلمة، ثم نرى بعد ذلك المقصود العام من هذه الآية. يقول الله عز وجل، الله يؤكد: إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما. الحياء أولا بالنسبة للمخلوق هو صفة من صفات الكمال، وقد جعله النبي شعبة من شعب الإيمان، فقال: الإيمان 69 أو 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. ما معنى الحياء بالنسبة للمخلوق؟ الحياء قيل مشتق من الحياة، وكأن الحي، حي القلب وحي الروح، يستحي من القبيح. فالحياء هو نوع من انقباض النفس وابتعادها عن فعل القبيح، هذا في المخلوق. وكأن انقباض النفس وابتعادها عن فعل القبيح إنما هو من حياتها. وأما إذا ماتت النفس وماتت الهمة ومات الشعور وتبلد، فإن صاحب هذا لا يستحي. ولذلك قيل في حكمة الشعر: ما لجرح بميت إيلام، إن من يهن يسهل الهوان عليه، ما لجرح بميت إيلام. فالمهين الذليل مهما تجمع عنده من القبيح وفعل القبيح فإنه لا يستحي من ذلك. فميت القلب والشعور والبليد لا يستحي من القبيح. وأما الحي الذي امتلأت روحه وقلبه بالحياة والحيوية فإنه ينقبض ويربأ بنفسه أن يفعل القبيح. وهذا صفة مدح في المخلوق. وقد ذكرنا أن النبي جعل الحياء من شعبة من شعب الإيمان، وقد قال صلى الله عليه وسلم: إن الحياء لا يأتي إلا بخير، أو الحياء خير كله. فهو صفة مدح. لا شك أن الحياء جاء أيضا صفة وصف بها الرب الإله سبحانه وتعالى، كما جاء في قول النبي: إن الله حيي كريم. وجاء أيضا أن الله تبارك وتعالى يستحي من عبده أن يرفع إليه، إذا رفع إليه يديه، أن يردهما صفرا، يعني خاليتين. فالله يستحي من عبده إذا رفع إليه وتمسكن عنده وطلب منه أن لا يستجيب دعاءه، وأن يرجع بيدين خاليتين لا يعطيه الرب تبارك وتعالى. فالله حي كريم. وجاء كذلك: إن الله يستحي أن يعذب شيبة شابت في الإسلام، يعني أن عبد شاب في الإسلام كبر سنه وشاب في الإسلام، فالله تبارك وتعالى يستحي أن يعذبه. هذا وصف، صفة من صفة الكمال للرب تبارك وتعالى، وهي لائقة بذاته. والله لا يستحي من الحق، يعني الأمور التي فيها حق لا يستحي منها، كما جاء في قول الله في تأديب الله تبارك وتعالى للمؤمنين: ألا يدخلوا بيت النبي في وقت يكرهه النبي، أو أن يجلسوا في بيته ووقت يحرج به، كما قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. الله لا يستحيي من الحق من بين الحق، فيأمركم بهذا. فالنبي كان يستحي أن يقول لضيوفه: يعني اخرجوا، وقد كانوا في غرفته، وزوجته زينب رضي الله تعالى عنها، وكان يوم عرسها موجودة في الغرفة، وظهرها يعني إلى الناس ووجهها إلى الحائط، والضيوف جلسوا وأطالوا الحديث، والنبي كان يخرج ويدخل ويستحي أن يقول لهم:
يعني اخرجوا أو أحرجتموني أو نحو هذا من حيائه صلوات الله وسلم. فالله بين أنه لا يستحي من الحق، يعني من بين الحق. فهنا بالنسبة إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما، يعني أن يجعل في كلامه سبحانه وتعالى في الأمثال ذكر هذه المخلوقات الضعيفة، بعوضة فما فوقها، ذبابة، عنكبوت، الحمار. ضرب الله مثل بالحمار وبالكلب فقال فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. وقال مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. فذكر هذه المخلوقات التي ينظر إليها الناس باحتقار واستصغار لأنها من المخلوقات يعني الدنيا، الله لا يستحي من ذكرها في ضرب المثل، وذلك لأنه يبين بذلك الحق للناس ويرشدهم إليه ويجعلهم يدركون الأمور المعنوية كما تدرك الأمور الحسية. وهذا من فضله وإحسانه سبحانه وتعالى بعباده وخلقه أن يبين لهم هذا البيان، ولا يستحي سبحانه وتعالى من ذكر يعني هذه المخلوقات ويضرب بها المثل. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فوقها. أي مثل؟ ذكرنا أن المثل إنما هو صورة حسية تصور لإدراك صورة معنوية. الصورة المعنوية بعيدة يعني في الفهم، فتقرب بإعطائها المثل يعني الحسي القريب. بعوضة، معروف البعوضة، هذا الحشرة التي المستقذرة ديت. وحتى هذه البعوضة من حيث الخلق فهي معجزة من الخلق، فإن الناس لو اجتمعوا على خلق بعوضة فإنهم لا يستطيعون، فهي خلق من خلق الله تبارك وتعالى. وأن يضرب الله بها المثل لتوضيح أمر ما فلا بأس بذلك، كما جاء في كلام النبي ضرب المثل بالبعوضة في قوله لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء. فبين أن الدنيا أنها لو كانت تساوي هذا الأمر الحقير المستصغر فإن الله تبارك وتعالى يعني يحرم الكافر منها بكفره، فإن الكافر يستحق الحرمان حتى من أدنى الخير، ولكن لأن الدنيا مهينة عند الله تبارك وتعالى فإن الكافر يتمتع فيها ويرزق فيها كذلك بوجوده مع أهل الإيمان. وإلا فإن يعني خلق هذه النعم هي لأهل الإيمان فقط، كما قال تبارك وتعالى قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا. يعني خلقها الله تبارك وتعالى لهم، لكن يشركهم الكفار على وجه يعني الغصب وأخذ ما لا يحل لهم. فإن الله لا يحل للكافر أن يتقلب في نعمه ويكفر به سبحانه وتعالى، كما قال جل وعلا يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. ثم قال جل وعلا فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. أما أهل الإيمان المصدقون بأن هذا كلام الله ونازل من عنده فيعلمون أن هذا هو الحق من ربهم، لأن هذه الأمثال تكشف الحقائق وتوضحها، وهي بمقتضى الحكمة، وأنها من يعني تلطف العزيز الحميد سبحانه وتعالى الرحيم بعباده الذي يبين لهم الطريق ويوضح لهم المحجة بكل سبيل. فيعلمون أنه يعني أن هذا القرآن المنزل من الله تبارك وتعالى هو الحق من ربهم، الحق الثابت وضده الباطل، من ربهم خالقهم وبارئهم وسيدهم سبحانه وتعالى. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. وأما الذين كفروا هؤلاء إذا سمعوا هذه الأمثال تضرب في القرآن فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، بجهلهم يجهلون معاني كلام الله تبارك وتعالى،
كما قال جل وعلا: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون أهل العلم. وهؤلاء مطموس على بصائرهم، طمس الله على قلوبهم وعلى سمعهم، وكذلك على أبصارهم غشاوة، فيسمعون ولا يفقهون، فعند ذلك ما يدرون يعني حكمة ضرب هذا المثل أو المعنى الذي ضرب له يعني هذا المثل، أو ماذا أراد الله بهذا مثلا. يقولون هذا على وجه السخرية والاستهزاء. ما هذه الأمثال التي يضربها الله بهذه الحشرات وبهذه الحيوانات الدنيا؟ فيقولون هذا على وجه السخرية والاستهزاء، فيزدادون كفرا على كفرهم. قال جل وعلا: يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. أن حكمة الله تبارك وتعالى في ضرب هذا المثل أنه يضل به كثيرا. فتنة لهؤلاء العميان أنهم يؤفكون، ويكون نزول القرآن سبب في زيادة كفرهم وضلالهم، كما قال تبارك وتعالى: قل هو على القرآن قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، وذلك الاستهزاء به. فكمثال مثلا لما نزل قول الله تبارك وتعالى عن شجرة الزقوم: إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين فإنهم لا آكلون منها فمالئون منها البطون. المؤمن يخاف، يعلم أن هذا حق، وأن هذا كلام الرب تبارك وتعالى، وأن شجرة الزقوم حق، وأنها شجرة تخرج في أصل الجحيم تنبت من النار كما أخبر الله تبارك وتعالى، وتتغذى بالنار، وأن ثمارها نار كذلك، وأن الكفار آكلون منها حقا كما أخبر الله تبارك وتعالى: فإنهم لا آكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. لكن الكافر ماذا قال؟ الكافر قال: هذا دليل الكذب، وقال: فإن الشجر يحرق بالنار فكيف ينبت في النار؟ وقاس أمر يعني الآخرة على أمر هذه الحياة، فقال: الحياة نحن في حياتنا الآن نرى أن النار تأكل الأشجار فكيف تنبت الأشجار؟ وقال: هذا دليل يعني كذب محمد. فهذا ضل بهذا يعني الإخبار الذي أخبر الله تبارك وتعالى به، كما قال جل وعلا: وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن. فتنة للناس، اختبار لهم وابتلاء في أن المؤمن يصدق كلام الله تبارك وتعالى، والكافر يرد هذا الكلام فيزداد كفرا على كفر، كما قال الله تبارك وتعالى كذلك في شأن اليهود: ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا. كثير من اليهود سيزدادون بنزول القرآن طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. فالقرآن هدى لمن هداه الله تبارك وتعالى، وكذلك هو فتنة وضلال وعمى على يعني هؤلاء الكفار، على من عمي. يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل، قال جل وعلا: وما يضل به إلا الفاسقين. يعني أن الله تبارك وتعالى لا يضل بالقرآن المهتدي المؤمن، ولكن الفاسق. الفاسق أصل الفسق في لغة العرب هو الخروج عن الشيء، كما يقال فسقت يعني النواه، يعني خرجت من غلافها. والعرب تسمي الفأر الفويسقة، وذلك أنها تخرج من يعني جحرها للإفساد. فالفسق هو في لغة الشرع هو الخروج عن طاعة الله. كل خروج عن طاعة الله تبارك وتعالى فسق، وهو درجات: فسق معصية وفسق كفر. فالخروج عن طاعة الله بالكفر بالتكذيب وبالاستهزاء هذا كفر، هذا فسق يخرج
عن الملة وعن الصلاة بالكلية. وأي معصية هي فسق، أي معصية كذلك وإن كانت صغيرة هو نوع من الفسق. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق. وقال جل وعلا في: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. فسمى كل هذه المعاصي من الفسوق، هي خروج عن طاعة الله، ولكنه خروج لا يخرج نهائيا من الملة، ولكنه خروج دون خروج. ففسق يعني في فسق دون فسق، في فسق مخرج من الدين بالكلية كفر، وفي فسق دون هذا. لا، هؤلاء الفاسقين إنما هم فسق كفر، وما يضل به إلا الفاسقين الخارجين عن طاعة الله تبارك وتعالى بالكلية وخرجا عن أمره المكذبين بوحيه. ثم بين الله فسر هؤلاء الفاسقين فقال: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. فوصفهم الله تبارك وتعالى بثلاث صفات ذميمة كبيرة، هذه من معاني فسقهم. قال: الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. النقض هو الفك والشيء اللي يكون محكم فكه ونزع عقدته، هذا نقض. ينقضون عهد الله. العهد هو الميثاق المؤكد، وكل ميثاق بين طرفين هذا عهد. عهد الله هذا مفرد مضاف إلى معرفة فيعم، يعني عهود الله تبارك وتعالى. ما هو يعني العهود التي عهد الله تبارك وتعالى أو عاهد الله تبارك وتعالى بها خلقه؟ عهود كثيرة، وأولها الإيمان به سبحانه وتعالى، شكره، خوفه. فإن الله تبارك وتعالى أولا أخذ الميثاق على عباده أن يعبدوه لا يشركوا به شيئا، وعرفهم بنفسه عندما خلقهم في عالم الذر، في عالم الروح، قال: ألست بربكم؟ قالوا بلى. فاعتراف المخلوقات الخلق بني آدم بأن الله هو ربهم سبحانه وتعالى. ثم ركز الله تبارك وتعالى هذا العهد في فطرة الإنسان، فكل إنسان مفطور على أن يعلم أن له خالقا بارئا هو الذي خلقه وأوجده، والضرورة تلجئه إلى هذا، يعني ضرورة العقل تلجئه، والفطرة التي في قلبه تناديه. فكل مولود يولد على الفطرة، ولكن يأتيه الانحراف من التعليم المنحرف. كل مولود يولد على الفطرة وأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فعهد الله تبارك وتعالى أن نؤمن به، أن نسير في طريقه سبحانه وتعالى. هؤلاء ينقضون عهد الله تبارك وتعالى، فيأتيهم سواء كان عهد الفطرة ثم العهد كذلك الذي هو يعني على ألسنة الرسل، يناديهم الله تبارك وتعالى على ألسنة رسله أن آمنوا بالله تبارك وتعالى هو ربكم وهو خالقكم، فينقضونها ويقولون يعني يكذبون بربهم بخالقهم، يردون على رسوله، لا يصدقون أمره، فينقضون عهد الله تبارك وتعالى من بعد ميثاقه، من بعد أن واثقوا الله تبارك وتعالى على ذلك. إما واثقوه وهم يعني في العالم الأول، وإما واثقوه كذلك إذا كانوا من أهل الإيمان دخلوا الإيمان ثم بعد ذلك نقضوا هذا وردوا إلى الكفر، كما هو حال المنافق، فإنهم قد يدخلون في الدين ويؤمنون به ثم بعد ذلك ينقضون هذا ويرجعون إلى الكفر ولو بقلوبهم، مع إظهار أنهم من أهل الدين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. من بعد ميثاقه، الميثاق
هو العهد المؤكد، ومنه التوثيق بمعنى أنهم يعني وثقوه بمعنى أنهم عقدوه وربطوه. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل، يعني هؤلاء الذين يفعلون هذا يقطعون، القطع معروف ضد الوصل، ما أمر الله به أن يوصل. وقد أمر الله تبارك وتعالى يعني بأشياء كثيرة أن توصل. فأولا صلة العبد به، صلة الأرحام، البر بالوالدين، كل هذه أمر الله تبارك وتعالى بها أن توصل، أن يصل، يعني أن يكون العبد واصلا لها. فهؤلاء يقطعون ذلك، فهم من أهل الشر ومن أهل الظلم ويفسدون في الأرض. أيضا من صفة هؤلاء الذين يضلهم الله تبارك وتعالى ولا يشرح صدورهم لكلامه أنهم من أهل الفساد في الأرض. الفساد ضد الصلاح، وكل أمر يسير حسب فطرة الله تبارك وتعالى وحسب خلقه وأمره فهذا صلاح، وكل أمر يخرج عن الفطرة التي فطر الله تبارك وتعالى الناس عليها وعن أمر الله تبارك وتعالى فهو فساد. فالله لا ينهى إلا عن الفساد ولا يأمر إلا بالخير والصلاح، كما قال جل وعلا: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فكل ما أمر الله تبارك وتعالى إنما هو من الخير، كل ما نهى الله تبارك وتعالى عنه إنه هو من الفساد. وهؤلاء يسيرون في الفساد بالشرك، بالكفر، بإظهار الإيمان وإبطان الكفر. فهؤلاء مفسدون في الأرض بهذا، وأعظم الشرك الإفساد. قال جل وعلا: أولئك هم الخاسرون. أولئك بالإشارة إليهم بالبعيد، هم الخاسرون. الخسارة فقدك لشيء من المنافع أو حصول شيء من الضرر، كل هذه خسارة. وكل خسارة هي دون الخسارة الكبرى. الخسارة الكبرى هي أن يخسر الإنسان نفسه، وأعظم خسارة للنفس أن يوجد الإنسان في النار، فإن من وجد في نار الآخرة فقد خسر نفسه بأنه أبقاها في العذاب الأبدي الذي لا ينقطع. فعذاب الله تبارك وتعالى لا ينقطع أبدا، فلا هو يستطيع أن يرحم نفسه ولا أن ينقذها بأي صورة من صور الإنقاذ، كما قال جل وعلا: إن الخاسرين حقا الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. فأخبر سبحانه وتعالى أن هؤلاء الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض هم الخاسرون، الخسران الذي ليس بعده خسران. ومن خسارتهم الدنيا أنهم لا يعرفون مقاصد الله تبارك وتعالى وغاياته في الكلام، ويستهزئون بالقرآن المنزل على هذا النحو، وينظرون إلى المثل الذي يضربه الله تبارك وتعالى نظرة احتقار أو ازدراء أو نظرة جهل به، وهذا عقوبة لهم من الله تبارك وتعالى أن يصمهم وأن يعمي أبصارهم عن كتابه. نقف عند هذا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.